Good morning. I hope you're doing great, doing awesome. I miss you. I've been swamped actually because of commitments that I do have, but that's not gonna deter me from enjoying my cup of coffee this morning. اكو بعض المسائل حقيقة الباحثين في مجال الكتابة يواجهوها. اكو نقطة بسيطة جدا، لهذا السبب هذا الفيديو كلش قصير، اللي هو موضوع العلاقة بالمايكروسوفت. أنا عندي صفحة مايكروسوفت، هذه الصفحة مالت مايكروسوفت مرات عندي جدول عريض، أريد الجدول بهذه الصفحة تحديدا يكون بصيغة لاندسكيب مو بورتريت. بورتريت يعني طولي، صفحة لاندسكيب يعني عريضة واللي بعدها يكون طولي. فشون يكون هذا الموضوع؟ نفترض أن هذه page number 1. أوكي، نيجي على page number 2. هذه page number 2 اللي سويتها أنا يعني حجم صغير حتى تصير الفكرة واضحة. هذه page number 2. فأنا هذه page number 2 أنا أريدها تكون بصيغة landscape مو صيغة portrait، صيغة landscape بالعرض. نجي العملية مالتها بسيطة جدا. نجي على layout. من هذا layout تشوف عندك margins orientation، طبعا هو بالعربي ما متأكد، أعتقد الهوامش. نجي على هذا المؤشر، هذه من هنا نتغيرها. فأنت تريد هذه الصفحة بيا صيغة، نريدها صيغة لاندسكيب، هي الصفحة رقم 2، فأريدها تكون فقط selected text، فراح يصير بهاي الطريقة. هذه الصفحة اللي بعدها مثل ما تلاحظون صارت بهذه الطريقة اللي هي portrait. بس حتى نتأكد أنه هذا النص صاير بصيغة portrait لازم نرجع نخلي this point forward، يعني من هاي النقطة وما بعد راح تكون portrait، واللي قبلها تكون بصيغة landscape. هذه الصفحة تتخلص من عندها فتصير بصيغة عرضية صفحة واحدة والباقي بصيغة طولية. هذه معلومة هواية مرات واحد يعاني من عندها حتى يوصل إلى أنه يسويها ويصممها، فممكن هذا راح يكون مفيد للباحثين. لا تنسى أنه بعض المصطلحات في المايكروسوفت مهمة جدا بالنسبة لك حتى تتعلم اللغة الإنجليزية. ربي يحفظكم.